كيفاش ديري شاباتي مشخشخ مع خبز خفيف قطن؟ تبعي معايا la vidéo. رايحة تخلطي كيله سميد رطب مع كيله فرينه مع مغرف كبيرة خميره ومغرف كبيرة سكر، تزيدي الملح وتبسيها بربع كاس زيت زيتون وتلمي العجين بماء دافي. تقدري تعجنيها بال pétrin كيما تقدري تعجنيها بيديك. المهم العجينة تكون طرية، تغطيها وتخليها تخمر حتى يضاعف حجمها. ومن جهة نوجد ال thon، الزيتون، الحشيش، البصل، الفرماج والهريسه والبيض. نصفي الزيت تاع ال thon ونزيد له الثوم ونروح للعجين تاعي اللي كان خمر، نقسمه ل10 كريات ونشكلو بهذه الطريقة، كريه ورا خوتها حتى نكمل العجين. نخليهم يريحوا 5 دقائق ونبدا نفتح في العجين بالحلال. ديروا الفرينة وافتحوها، ما ترققوهاش بزاف وما تخليوهاش خشينه، زيدوا خليوها تخمر 5 دقائق، حطوها على نار قوية مع دير les boules هذوك، قلبوها وكل مرة حركوها حتى تتنفخ وتتحمر. هنايا فتحته جا هايل. رحت قليت حبه بيض، درت لها الفرماج، المعدنوس، البصل، وفي الخبز نحط الهريسه والفرماج، نحط l'omelette اللي درتها، thon، الزيتون، الفرماج، المايونيز، وشخشخوها مليح بالزيت تاع ال thon. جربوها ودعيولي.